Salam alaikum, la correction d'électricité d'examen national 2017, section rattrapage. On parle les données. Un professeur de physique se propose dans un premier temps d'étudier l'influence de la résistance d'un conducteur ohmique sur la constante de temps au cours de la charge d'un condensateur et d'étudier dans un deuxième temps le circuit RLC dans le cas d'un amortissement négligeable. L'amortissement négligeable, il y a une résistance, il y a un circuit idéal. Pour cela, elle demande à ses élèves de réaliser le montage schématisé sur la figure 1, constitué d'un générateur idéal de tension de force électromotrice E, un conducteur ohmique de résistance réglable, un condensateur de capacité C, une bobine d'inductance L et de résistance négligeable. La résistance négligeable. Un interrupteur K à double position. Question 1. Étude de la réponse d'un dipôle RC à un échelon de tension. Un élève a mis l'interrupteur K sur la position 1. إخوان لو وضع la position 1 كيف ما كتشوف في الشكل هنايا غيكون عندنا لا شارج تاع كوندونساتور السيركوي RC. مزيان. À l'instant t égale 0, considéré comme origine des dates, les deux courbes 1 et 2 de la figure 2 représentent respectivement l'évolution temporelle de la tension UC au borne du condensateur pour R égale 20 ohm et R T1 et T2 sont des tangentes du courbe 1 et 2. Question A1. Question 1. Reproduit le schéma de la figure 1 et indiquez comment brancher un système d'acquisition informatisé pour visualiser la tension UC. شوفوا معايا يا اخوان عطينا الكورونزال تحت يعني التنسيون UC اول حاجه غيكون عندنا الفوق كيكون عكس لا تونسيون. هاد لوسيلوسكوب او السيستم اللي كيفاش نفيزواليزي التونسيون هنايا عند السهم كدير Y والبداية تاع السهم هنا كدير لا ماس. هذا إخوان هو الجواب تاع السؤال الأول. الكيستيون 1 2. Établir l'équation différentielle vérifiée par UC. غنديرو la loi d'additivité des tensions. هنايا d'après la loi d'additivité des tensions. مزيان اش كيقول لي لا لوا غيقول لي بان UC plus UR égale E. UC كتبقى في بلاصتها UR d'après la loi d'Ohm غتكون عندنا هي R fois I égale E avec عندنا في الكور ان I égale C fois DUC على دي تي غادي نرومبلاسيها تمايا دونك غتولي عندنا ليكواسيون ديفيرونسيال يو سي بلس ار سي دي يو سي على دي تي ايغال او وهذه الاخوان هي ليكواسيون ديفيرونسيال اللي كتكون عندنا هنايا. مزيان غندوز للكيستيون 1 3 نقرا الكيستيون 1 3 قال لك لا سوليسيون دو سيت ليكواسيون ديفيرونسيال يو سي ايغال ا fois 1 moins l'exponentielle moins t à la taux. Trouver en fonction des paramètres du circuit les expressions A de A et de taux. مزيان. هنا إخوان عطاك لا سوليسيون باش تلقى ديك الكونستانت غترومبلاسي لا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال. اش غنكتب هنايا؟ On remplace la solution dans l'équation différentielle. l'équation كتبتها بسيطة والديفيرونسيال كتبهم ناقصين. إذا إخوان يو سي اللي في l'équation ديفيرونسيال غنعوضها بالسوليسيون عندنا باش غنعوضها ب A fois 1 moins l'exponentielle sur τ. ها اللي عوضتها بلس ار سي عندنا في l'équation وتابعها لا ديريفي غنعوض هنايا A fois 1 moins l'exponentielle moins t sur τ. هادشي كامل كيساوي عندنا E. غادي ننشر هاد العجب هنايا
غندوز الصفحة الأخرى. غتولي عندنا لانشارت، غتولي عندنا أ موان أ ليكسبونونسيال موان تي سور طو بليس، ردوا البال، أ ار سي فوا أ اللي غتخرج من لا ديريفي، وكذلك واحد نشرحها هنايا. شوف معايا إخوان، عندك أ فوا أن موان ليكسبونونسيال موان تي سور طو، لا ديريفي تاعها هادي إخوان الله يهديك مبقاش تخمم ليها، هذا كلشي كيولي يعرف لا ديريفي هي أ سور طو في ليكسبونونسيال موان تي سور طو. غنعوضها هنايا، غتكون عندنا أ سور طو هي أن سور طو فوا ليكسبونونسيال موان تي سور طو، هادشي كامل كيساوي عندنا أ. إذا نحيد هاد العجب عندنا من هنايا، غوتيغي. مزيان، هاد أ غنحولها للجهة الأخرى، غتولي عندنا هنايا موان أ ليكسبونونسيال موان تي سور طو بليس ار هادي سي ار سي سور طو فوا أ ليكسبونونسيال موان تي سور طو، كتساوي عندنا هنايا أ موان أ. مزيان، غنفاكتوريزي به أن أ ليكسبونونسيال موان تي سور طو، غتكون عندنا فاكتور موان زان بليس ار سي سور طو إيكال أ موان أ. مزيان، غنحيد إخوان هاد أبوني راه كتزاحمني تتكلفوا بها نتوما. إذا هناك إمتى كتفيريفي كالك سوا تي، كالك سوا تي كيف ما كانت تاع الإخوان سيت ليكواسيون إي فيريفي سيت كالك سوا تي، كتكون عندنا موان زان بليس ار سي على طو إيكال زيرو، دونك أ موان أ تا هي غتساوي زيرو. من هادو بجوج أو بلا ما نزاحمها غتكون عندنا هنايا طو كتساوي هي ار سي، وحنا عارفينها في الدرس هي ار سي، وغتكون عندنا ا هي ا. هاهما لقينا هاد لي دو كونستونط لي كانوا قالوا لنا في كيستيون 1 3. مزيان، غندوز للكيستيون، ما بقى حتى كيستيون هنايا. مزيان، غنمشي لكيستيون 1 4، كيستيون 1 4 ونقرا الكيستيون 1 4 تما اش غيقول لنا. En exploitant les courbes 1 et 2, déterminer les valeurs de la capacité C du condensateur et la résistance. شوف معايا الإخوان، عندنا دو كورب، on a طون 1 تاع الكورب الأولاني كتساوي R1 ديجا عندنا في لي دوني فوا سي، ما غنستعملش طون 2 لأن R مازال عندنا انكوني. من هادي غتساوي عندنا سي هي طون 1 سور R1. مزيان، كيفاش غادي نجبد طو؟ شوفوا معايا، غنخدم على لاكورب الاولاني، عندنا هذا هو لاسامبتوط اللي عندنا، لانترسيكسيون كيوقع عندنا هنا كتهودني شان، هذه هي طو جوج. اذا طو كتساوي 2 لكن ملي سكوند غنحولوها على R1 كنظن 20. الا رجعت لي دوني هي فين هي عندنا 20. نكمل، غتولي عندنا هنايا 20، إذا هي 10 ناقص 4 فاراد. غنحولوها للميكروفاراد، هي 100 ميكروفاراد كتضرب في 10 أس 6. مزيان، دابا غنحسب R2، أون نفس الشيء طو جوج إيكال R2 فوا سي implique que R2 égale طو 2 sur C. donc R2 طو 2، شوف معايا طو 2 كيفاش ندير ليها، فين كيتقاطع غتهود هنا نيشان، إذا كتساوي 6. إذا طو 2 كتساوي 6 فوا 10 موان 3 باش نحولوها على سي فوا 10 موان 4، غتكون عندنا هي 60 أوم. الكيستيون 1.5. Déduire comment influer la résistance sur la constante de temps. شوفوا معايا إخوان، كنلاحظ أن من خلال لا كورب أو من خلال القياس اللي لقينا on a طو 1 inférieur à طو 2 et في نفس الوقت R1 كتساوي 20 inférieur à R2 كتساوي 60. إذا إخوان طو 1 عندها R صغيرة وطو 2 عندها R كبيرة، دونك si
R augmente implique que taux augmente كيكونوا proportionnel. هذا هو الجواب تاع السؤال 1.5. عارفين معايا؟ إذا اللي يسولك يقول راه proportionnel كيكونوا proportionnel مع بعضياتهم. غندوز question 2. On prend question 2. Étude du circuit RLC dans le cas d'un amortissement négligeable. بالنسبة إخوان amortissement négligeable الريزيستونس ما كايناش سوا تاع الكونديكتور عميق ما كاينش ولا الريزيستونس انترن تاع البوبين. Après avoir la charge totalement d'un condensateur de capacité C égale 100 microfarad, un élève bascule يعني حول bascule l'interrupteur K sur la position 2 voire figure 2 figure 1. شوفوا الإخوان هنايا هاد الانتريبتور هذا حولوه ولا هنايا متفقين ولات عندنا غير سيركوي ال سي رسم معنا هنايا. اذا اش ولات عندنا واحد السيركوي كاينه فيها البوبين ما عندهاش ريزيستونس وكاين الكوندونساتور شارجي. هادشي اللي عندنا الكيست. نكمل بعدا هنايا لا كورب دو لا فيغور 3 ها هو لتحت عندنا représente l'évolution temporelle du charge qui du condensateur. مزيان. الكيستيون دو 1 اش قال لك في الكيستيون دو 1 قال لك مولاي établir l'équation différentielle vérifiée par la charge qui هادي loi d'additivité des tensions كتكون عندنا UL plus UC إيكال 0 كاين لا أو لا هم يحزنون فيت اتونسيون. ال هي UL هي ال دي إي على دي تي أصلا زائد إر في إي ولكن إر ما كايناش بلس كيو على سي إيكال 0. شنو هي إي؟ إي هي لا ديريفي دو كيو بارابور ا دي تي امبليكو د لا ديريفي دو إي غيكون هو لا ديريفي سكوند دو كيو بارابور ا دي تي. غنشدو دابا حنايا هاد بني عجب كامل وغادي نرومبلاسوها في البلاصه لا ديريفي. اش غتولي عندنا ليكواسيون؟ غتولي عندنا هي ال لا ديريفي سكوند تاع كيو بارابور ا دي تي زائد كيو على سي كتساوي 0. هاد لاكوب الاخوان ما عندي ما ندير به دابا راه كاين في الصفحه الاخرى نحيدو روتيري. غنقسم كلشي على ال غادي يولي عندنا لا ديريفي سكوند تاع كيو بارابور ا دي تي زائد كيو سور ال سي ايكال 0. وهادي الاخوان هي ليكواسيون ديفيرونسيال. اوكي نباس للكيستيون دو 2. La solution de cette équation différentielle écrite sous la forme attaque la solution. مزيان. Trouver en fonction L et C l'expression de la période propre T0 des oscillateurs électriques. شوف يا اخوان احنا عارفين T0 في الكوش شحال كيساوي. المصطلح عارفين كيساوي T0 كتساوي هي دو بي راسين ال سي. دابا نوصلوا ليها متفقين معايا هنايا غنحاول دابا نوصلوا ليها. اش كدير البرهان سهل. عندنا كيو هي كي ام الكوس دو بي على تي 0 فوا تي. غندير بروميير ديريفي هي شنو هو لا ديريفي تاع الكوس؟ هو موان سين ها موان فين هي غتخرج واحد دو بي على تي 0 من الكوس وديجا بقات عندنا كي ام والكوس ولا هو السين تي 0 فوا تي. غندير لا ديريفي دوزيام ديريفي la deuxième dérivée de Q par rapport à dt égale موان كتبقى عندنا وكتعاود تخرج واحد دو بي من السينيس وكتلقى هذيك برا كتولي او كاري مضروبه في كي ام والسينيس لا ديريفي تاعو هو الكوس دو بي على تي 0 في تي. اوكي هادي شنو هي؟ لا ردنا البال شنو هي هذيك شوف فيها مزيان. هي هادي هي كي رجع. اذا غتولي عندنا هادشي كامل غتولي عندنا هي موان دو بي على تي 0 او كاري مضروبه في كي. هادي لا ديريفي سكوند على دي تي كاري. هادشي اللي عليه من نحاولوا على اليسار. هاد ابوني غنحيدها تتكلفوا بها نتوما كيف ما العاده. غيولي عندي لا ديريفي بارابور ا دي تي بليس لا ديريفي سكوند او كاري فوا كي كتساوي 0. دابا غندير لا كومباريزون
avec l'équation différentielle. رد الباقي إخوان غندير لا كومباريزون. هاد الشكل غادي نبعدو شوية وهاد جيم إيوا الإخوان تهلاو في هاد الشي. هاد الشكل نبعدو شوية لتحت ترجعو ليه مزيان. شوف معايا لا ردي لكم. إلا درت لا كومباريزون مع ليكواسيون ديفيرونسيال، ها ليكواسيون ديفيرونسيال عندي هنا شتيها هي هادي اللي غندير مع انايا. إلا درت لا كومباريزون اش غادي نلقى؟ غادي نلقى بأن 2 بي على تي زيرو او كاري كتساوي 1 سور ال سي. باش كنحيد كاري بالغاسين غتبقى عندي 2 بي على تي زيرو هي الغاسين. مزيان. غادي ندير جداء الطرف كما كتبتو موجود الطرفين في جداء الوسطين. اش غيولي عندي هادشي هنايا؟ غتولي عندي تي زيرو 2 بي الراسين ال سي. وهذا الاخوان هو الاكسبريسيون اللي باغيين هما. مزيان. نمشي للكيستيون دو 3. vérifie que la valeur approximative de l'indictance de la bobine étudiée. بغاو هذاك لانديكتونس وين تاتو مش ساهل هذا. شوف ما يلا يرضي عليك الكيستيون دو 3. كنعرفوا بان تي زيرو كتساوي 2 بي الراسين ال سي. رفع او كاري تي زيرو او كاري هي 4 بي كاري ال سي. مزيان. حنا باغيين ال، اذا ال اش غتساوي عندنا؟ تي زيرو او كاري على 4 بي كاري في السي. مزيان. تي زيرو ها هي باقا كتركل حدانا، ها تي زيرو فين هي في الشكل هنايا كتساوي 60 ولكن باش بالميلي سكوند فوا 10 على بويسونس موان 3 او كاري على 4 بي كاري فوا سي اللي هي 10 على بويسونس موان 4، لان عندنا هي 100 و100 ضربتها في 10 على بويسونس موان 6 هي 10 على بويسونس موان 4 بلا آلة حاسبة، لأنه هما قالك فيريفي. ودابا غتفيريفي ولا طير مازال غتلقاها نفسها بريسك 0.91 هنري. هذا الإخوان هي ال. غندوز لآخر كيستيون ونقراوه بعدها. Calculer l'énergie totale du circuit au l'instant t égale 0 t égale t sur 4. مزيان يا إخوان. شوفوا معنا لا ركز معايا مزيان. هذا سؤال فيه شوية تاع الخدمة. كنعرفوا بأن l'énergie totale à l'instant 0 هي l'énergie électrique à l'instant 0 plus l'énergie magnétique à l'instant 0. مزيان. غنمشي على لانستون زيرو غادي نشوف واش عندنا كي على لانستون زيرو هي هادي. شوفوا معايا الله يرضي عليكم هنايا عندنا كي في القيمه، كي قيمه في الماكس. الا كانت كي في الماكس يعني كوندونساتور شارجي. البوبين كيفاش غتكون خاويه دي شارجي كما نسموها بين قوسين. اذا اش غيكون عندنا هنايا؟ غتكون عندنا اخوان هادي مشيات للزيرو. علاش؟ لان الكوندونساتور شارجي. اش غتولي عندنا هادي؟ غتولي عندنا هذه هي 1 sur 2 Q 0 au carré sur C. هي 1 sur 2 C قلنا هي 100 fois 10 à la puissance moins 6 هي 10 à la puissance moins 4. Q غنشوف Q من الشكل هي Q 600 ميكرو ونرد البال التحويل fois 10 à la puissance moins 6 au carré. شحال غادي نلقى هاد العجب كامل؟ غادي نلقاه انا ديجا حاسبو 1,8 فوا 10 على بويسونس موان 3 ولا ننساش لي هادي الاولانيه. غنمشي للثانيه او توتال اكيل انستون تاكد منها بعدا عند تي سور 4. مزيان. عند تي 0 سور 4 كتساوي او الكتريك عند تي 0 سور 4 بلس مانيتيك عن تي 0 سور 4. هادي 4 درت لها 2 هنا ماشي مشكل. 4 ندير ماشي مشكل. اوكي الاخوان غنرجع الشكل تاعي ونشوف فين تي 0 سور 4. ركز معايا مزيان الاخوان. هنايا هادي تي 0 هادي تي 0 سور 2 تي 0 4 هي هادي هي تي 0 سور 4. ردوا البال كي كتساوي 0. الا كانت كي كتساوي 0 يعني الكوندونساتور خاويه. شكون اللي شارجي البوبين؟
إذا هنايا هادي مشات زيرو. علاش؟ لأن كي ألانستون تي 4 تي زيرو لا 4 إيكال زيرو. اش غيبقى عندنا؟ غتبقى عندنا او توتال ألانستون تي 0 sur 4 إيكال l'énergie magnétique à l'instant t 0 sur 4. مزيان، هادي كتساوي 1 sur 2 L fois I au carré. مزيان، avec شنو هي I؟ I هي لا dérivée de Q par rapport à dt. مزيان، كتساوي I أو بالأحرى لا dérivée تاعش تاع Q M الكوس دو بي على تي زيرو في تي، غتولي هي موان دو بي على تي زيرو فوا كي ام فوا سينوس دو بي على تي زيرو فوا تي. مزيان، غنشوف دابا شنو هي اي على لانستون تي زيرو سور 4 كتساوي هي موان دو بي على تي زيرو فوا كي ام فوا سينوس دو بي على تي زيرو فوا تي زيرو سور 4. مزيان، رد معايا البال، الله يرضي عليك دابا واحد الطريقة. تي زيرو مع تي زيرو مشات، او دو مع 4 بقى دو، إذا غيبقى عندنا وسط السينوس هادشي كامل غتبقى عندنا فقط تي سور دو، يعني 90 بالراديان بالدوغري. شنو هو السينوس تاع بي سور دو او بيان سينوس تاع 90؟ كيكون هو واحد، يعني السينوس مشى كان واحد. اش غيبقى عندنا هنايا؟ غادي تبقى عندنا اي على لانستون تي سور 4 كتساوي موان دو بي سور تي زيرو فوا بي ماكس. دونك توتال حسب داكشي اللي فات على لانستون تي زيرو سور 4 كتساوي هي 1 سور 2 فوا ال فوا موان مع او كاري غادي تحيد ما غنتسوقهاش مضروبة في كي او كاري. الحسابات 1 sur 2 L هي 0 9 1 فوا موان 2 تي زيرو قلنا هي 60 فوا 10 على بويسونس موان 3 و كي هي 600 فوا 10 على بويسونس موان 6 ولا ننساش او كاري. دابخي الحساب غادي نلقى الإخوان بأن هي 1.8 فوا 10 على بويسونس موان 3 جول. إذا رديتو البال الإخوان عندنا واحد الكونسيغفاسيون ما نقصاتش. علاش ما نقصاتش؟ حتى ما كاينش الريزيستونس اللي كتنقصها. دونك هادي كونكلوزيون، لينيرجي توتال du circuit se conserve. والسلام عليكم، والله يوفقكم في الشيء الآخر اللي جاي.